FM. الكلمة ليك. كما قلت ممكن les subventions، يمكن نقطة على subvention، مش كان ال fédération كل شيء. لو قبل كانت الولاية تعطي الفرق، قبل كانوا يعطيو الفرق فما اعتمادات اضافيه. ولا الولاية تعطي حسب ما نعرف، ولا تعطيو الاحزاب السياسيه. الوجهة نتاع البلاد تغيرت. ظهر مش نقول غلطه ولا حاجه. دي سايبنا politique يا صاحبي. لا، نحكي لك ما تدخلوش فيها. اما ال subvention نتاع الولايات وكل شيء ورجال اعمال، صحيح ممكن نوجهوا فيها politique، اما ظهر لي حتى ياخذوها مش باش يصدقوا على الفرق ولا حاجه، اما وليداتنا هذوكم، راه ولادك، ولد خوك، ولد جارك، كل شيء اللي انت تدعمهم في هذوكم باش يخلصوا، باش ياكلوا، باش يعيشوا، باش ممكن يلقاو رزقهم في كره اليد كلاعب ولا مدرب، خاصة كلاعبين، باش ينوروا جهه، باش ينوروا ولايه، باش ينوروا فريق، باش ينوروا منتخب نهار اخر. صحيح politique وتحب توصل انت رجل اعمال ولا والي والله اعلم كل شيء، مش مشكل، ما ندخلوش، اما faut garder الحوايج اللي وصلونا قبل، ما نقولوا عهد بن علي ولا كل، c'est pas pour rien des réussites. ما فماش كان l'échec اللي يحكيوا عليه، on a réussi معناها في عهد بن علي، عملنا هزينا Coupe d'Afrique 2004، نظمنا كاس العالم 2005، فما حوايج infrastructure صارت رادس، بنينا ستادات وكل شيء. c'est quelque chose كيما قلت، faut rendre à César ce qui appartient à César، معناها فما réussite، معناها كل بنينا به sport قبل، نواظب عليه ونكملوا عليه وندعموا الفرق خاصة الصغار. اسمه فما فرق بين العدل والمساواة، كيف مش كيف كيف. راه نكون انا كما عادش فما تصويره نعرفها تعرفونها برشا، العدل والمساواة، اللي محتاج اكثر اعطيه اكثر، ولا عنده déjà اعطيه شنو لازم. تولي تعطي الاعتمادات اللي معناها فما بين عدل والمساواة فما فرق كبير. فما فرق كبير. il a raison. راهو في الحكاية هذه راهو تو le Tunisien il en a marre des politiques وهالوجوه هذوك اللي كل يوم on en a marre. وماهيش السياسه وماهمش الاحزاب هذوما اللي قاعدين ils sont en train d'être subventionnés اللي باش يفرحوا العباد. العباد elle a besoin du sport باش تخرج من الشيء هذا، ils ont besoin. انا البارح كي نمشي نتفرج تو نقعد نرى الناس تتفرج في ماتش Espérance وش اسمه، ترى الجمهور اللي غادي، c'est pas ال politique ولا فلان ولا X ولا Y، هما اللي شوف كرة القدم، كرة اليد، كل شيء. الناس ils ont besoin de parler في حاجات اخرين. قلقنا راهو كي تفرج من غادي وين تحط. هو مازال donc الصاحبي دوما حكى على السياسه، انت احتاجيت شوية اخرى تعمل لنا اعتصام. donc انا الحقيقة انا نعمل اعتصام، انا عندي ما نجموش نشوفوك نهار سياسي على وعسى. il en a marre ما الوجوه نتاع les politiciens، قلقنا قلقنا. Cap FM. الكلمة ليك.